على سلامتكم حباباتي في cuisine ma tata kitchen. Donc هنا pour la pâte درت déjà هنا 2 كيلات تاع الفرينه درتهم، هاي لك الكيله باش وزنت. نديروها à ras، نصفيوه bien sûr، نغربلوه. Donc هذه الكيله الثالثه. ندير قرصة تاع الملح ونزيد un paquet de levure. Bon، انا la quantité تاعي كبيره، donc c'est pour ça درت un paquet، sinon كي تكون une petite quantité غسيو شوية برك. هنا عندي ليدام، عندي كيله تاع ليدام، donc سمن هاي لك ما عمرتهاش، moins un doigt. Donc نكمل le doigt اللي بقى، نزيد نكمل نعمرها بالزيت. بسم الله. Donc هايلك تجي كيلا فايضة، voilà. Donc بسم الله. Donc نقعد نبسس فيه، نبسسو مليح. Entre temps le sirop هذاك راهو يبرد، donc le temps تغلى برك داب السكر هذاك، طفينا عليه وزدنا له الباقي تاع المزهر. Donc نبسو مليح، ندخلو bien الفرينة تاعنا ليدام، ندخلو ليدام في الفرينة plutôt. ندخلوها bien complet، ومن بعد نزيدو ندخلوها نشمخوها بال sirop هذاك. Donc هايلك la pâte من بعد ما دخلت لها كامل هذاك السمن. بسم الله. Donc نبدا ندخلها في ليدام، plutôt في le jus اللي طيبنا لها. Bon، انا le zeste de citron خليته ما نحيتوش، il me gêne pas، au contraire نحب le citron، في الدار كاع نحبو ال citron. Donc ما تخافوش la pâte معاهم تجي جارية، parce que ليدام يعاود يشرب، تعاود تنشف لكم، ما تخافوهاش. شوية. وما تخافوش يعني la quantité، دخلوا كامل la quantité اللي عندكم تاع السكر هذاك le sirop اللي طيبنا، parce que كي تريح راح تعاود تشرب كامل لازم يعاود يمص كامل هذاك الماء، تجي جارية ما تخافوهاش. هادي c'est la recette bougeotte. حنا بجاية c'est comme ça، هكذا اللي نديرو الكعك تاعنا، ما نديروهش بال sucre glace، نديروه بالسكر cristallisé. ما حبيتش نحي لكم هذه اللقطة باش تشوفوا بلي يجيني جاري. و bien sûr obligé نخليوه ي reposer، نحطوه ي reposer au moins ليلة complète maximum، ولا راكم مزروبين 4 سوايع obligé يريح. كملت la quantité au complet. Donc شوفوا هاو يشرب. ما نعجنوش، رانا ندخلو برك في هذاك الماء. شوفوا déjà هاو بدا هاو شرب déjà avec، شوف avec toute la quantité اللي درتلو هاوليك، malgré يتلاصق في يديكم ما تخافوش، شتو كيعاود يشرب كامل السمن، يشرب le sirop اللي درنالو، يجيكم très bien. شوف déjà بدا ينشف. هاد برك رانا نخدمو فيه، نجمعو برك، راني نجمع برك je fais des mouvements برك، راني نجمع. حنا الكعك تاع النقاش نموتو عليه، donc كي نديروه نديرو une quantité. Voilà déjà هاوليك شربت. Même comme je forme une boule، هاي لك شوفوا la boule ما فيها، elle est très lisse، la pâte elle est lisse، هاي مازال ما ريحت ما والو، déjà شوفوها elle est lisse. Voilà ها شوفوا، شوفوا la consistance. ما حبيتش نحي لكم اللقطات هذو كامل، هاي لك هاكا تشوفوا la consistance de la pâte. Voilà quand je la forme، هاي لك ما كاين فيها ni تشققات ni والو. هاي لك donc انا نفيلميها ونحطها bon du moment que البرودة، ما ندخلهاش في الفريجيدير، نحطها برك هنا في الكوزينة à l'air libre، puisque البرد كي يكون سخانه تحطوه في ال frigidaire. Donc حتى ي reposer ونوليو. Donc هاوليك الغرس نقيتو bien، عجنتو وسيتلو شوية، عجنتو بشوية تاع الماء مع المزهر، وسيتلو zeste de citron، زدتلو شوية تاع القرفه وعجنتو مليح. Voilà لازم يكون يجي رطب ماشي جاري، يجي رطب. هاوليك هاوليك كيفاش يجي. هاوليك voilà. Donc voilà هاوليك la pâte. À peu près وزنت 30 غرام. تشوف حبات صغار، نحبهمش بزاف كبار. Donc نحلو la pâte، نديروها rectangle. نرقوها مليح. ناخذ boudin نتاع التمر، نخليو un demi centimètre sur les deux côtés، نرققو maximum، نعاونو روحنا شويه بال pâte. Voilà. Donc باش يجينا شباب نقطعوه بالجراره. Donc هذا يجي لتحت، هذا نرققوه. ونغلقوه. نغلقو bien. الحبات ديالنا سوديوها. Voilà, elle est bien soudée. Donc voilà, c'est bon. نحطوه de côté. نزيدو حبة خلاف. Donc voilà, c'est des boules à peu près 30 grammes. نحلوهم. نرققوه bien باش يجي feuilleté. Donc الغرس la boule la pâte à peu près نديرو واحد 30 غرام، الغرس نديرو 12. اللي يحب بزاف التمر يقدر يدير la moitié de، يدير la pâte، الغرس يدير la moitié. Donc 30 غرام 15 غرام ولا 12 غرام كيما تحبوا، تحبوه ترققوا ولا تحبوه، انا نحبو moyen. Donc 12 grammes c'est suffisant. Voilà. شوفوا la pâte تمدلنا الطوح مبسه bien، شربت ليدام ديالها très bien. Donc هنا كيما قلت لكم تقدروا باش يجيكم شباب، تقدروا soit ديروه هكذا تغلقوا direct، ولا تنحيو هذايا بالجراره كيما درت في la première. Donc هذا toujours يجي لتحت. هنا on fait une ouverture بالصباع الصغير، ها نروليوها ونسوديو. Voilà. On soude bien. هايلك نخليوها de côté، نوجدو la quantité تاعنا ومن بعدك نوليو للنقاش. Donc النقاش هايلك نديروه sur un coupe-pâte ولا dans une assiette باش يسهل لكم. نبداو ب la soudure. وين غلقنا. بسم الله. ونقشو ساير داير. Donc ندخلو النقاش في les trous هذوك ونجبدو للفوق، نزيدو ندخلو في les trous هذو، ها في les trous ونرفدو للفوق. La pâte كي ت reposer bien تقدروا تنقشوها facilement. قد ما يجي النقاش رقيق قد ما يجي شباب. نزيدو نعاودو une autre، نرققوه bien للفوق. Donc voilà الحبة ديالنا نحطوها في السنيوه. نزيد وحده معكم. Donc toujours نبداو وين on a soudé، نبداو من تما نقشو ونروحو ساير داير. النقاش كي يكون مليح يعاونكم. النقاش تاع النحاس c'est le meilleur. يعاونوكم بزاف في الخدمة. Voilà دوك نكمل la quantité تاعي كامل ونطيبهم 180 degrés le temps يحمروا. Donc هاوليك الكعك النقاش ديالنا طاب bien doré شباب. ان شاء الله يعجبكم. Vous allez abonner la chaîne وخليونا تعليقات.